إنك رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالدعوة والإصلاح ونشر الإسلام في أرجاء المعمورة، لأن الله عز وجل يقول: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أيها الإخوة المؤمنون، الإيمان بالله والدعوة إليه والتعاون على البر والتقوى والتواصي بالحق والتواصي بالصبر ومحاربة الشر والفساد واستيصاله من الجذور من أهم صفات هذه الأمة المحمدية. هذه المعاني وهذه المفاهيم تتلخص وفق التعبير القرآني في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو القطب الأعظم لهذا الدين. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو المهمة الكبرى للأنبياء والمرسلين. والأمر بالمعروف هو علامة الإيمان، وترك الأمر بالمعروف هو علامة النفاق. قال الله سبحانه وتعالى: المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. أيها الإخوة المؤمنون، كان الأنبياء عليهم الصلاة والسلام الذين كانوا في أزمان مختلفة كانوا آمرين بالمعروف وناهين عن المنكر. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد بعث لهذه المهمة الكبرى، وبعثت معه هذه الأمة التي لقبت بخير أمة، هذه الأمة المحمدية التي ننتمي إليها. إنها لقبت بخير أمة لأنها أمة القرآن، لقبت بخير أمة لأنها أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لقبت بخير أمة لأنها أمة أخرجت للناس
بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله، فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أفضل الأعمال وأقرب القربات وآكد العبادات. وقد جعل الله سبحانه وتعالى الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أسباب النصر والتمكين في الأرض. قال الله سبحانه وتعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وأيضا جعل الله عز وجل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من صفات عباده المؤمنين. قال تعالى: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. فالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر لهما فضائل ولهما ثمرات ونتائج. أولا، إنهما يسببان لإبعاد الإنسان عن النار. ثانيا، إن هذين العملين إنهما يكونان سببين لمغفرة الذنوب والسيئات، وأيضا بسبب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر للإنسان الأجر العظيم عند الله سبحانه وتعالى. والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو أفضل الجهاد كما جاء في بعض الأحاديث. قال الله سبحانه وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، المعروف هو كل ما أمره الله عز وجل، سواء كان من العقائد أو كان من العبادات أو كان من المعاملات أو كان من الأخلاق أو كان من السلوكيات. والمنكر هو كل ما حظره الشرع وكل ما أنكر عليه الشرع، سواء كان من المعاصي أو من الذنوب أو من السيئات أو من المشتبهات الظاهرة منها والباطنة. فالآمر بالمعروف والناهي عن المنكر له شروط وآداب. أولا هو أن يكون متعلما وأن يكون متحليا بالعلم، ذلك لأن هذه الوظيفة وهذه المهمة لا تتم إلا بالعلم وبالتعلم. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. والشرط الثاني لصاحب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أن يختار الأسلوب اللين الهادي الرصين، الحكمة والموعظة الحسنة والمجادلة بالتي هي أحسن، لأن الله عز وجل قال: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. والشرط الثالث لصاحب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أن يكون صابرا، أن يكون راجيا من الله عز وجل الأجر والثواب، وأن يكون محتسبا، ذلك لأن الله عز وجل قال بلسان لقمان عليه الصلاة والسلام: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. وهناك مراتب ودرجات للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أولا باليد، ثانيا باللسان، ثالثا بالقلب، وذلك أضعف الإيمان. فهذه الوظيفة أي وظيفة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أمانة كبرى ومسؤولية عظمى. هذه الوظيفة إنها ليطت بأعناقنا، خاصة طبقة العلماء والطلاب، ذلك لأنهم يحملون العلم وإنهم ورثة الأنبياء. وكذلك هذه الوظيفة نيطت بكل شخص من الأشخاص، رجلا كان أو امرأة، صغيرا كان أو كبيرا، وذلك من قصر في هذا فإنه استحق عقاب من الله عز وجل. وقد لعن اليهود والنصارى بسبب التقصير في هذا الباب. قال الله عز وجل: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. وقد جاء في الحديث النبوي عن زينب بنت جحش رضي الله عنها قالت: يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال صلى الله عليه وسلم: نعم إذا كثر الخبث. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع أساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدنا الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وهما سيدا شباب أهل الجنة، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.